جميع الطاعات والمنافع المباحات من أعمال الدنيا والآخرة. وغالب ما يخطر على الناس اليوم في هذا الموضوع أن تمني الخير للغير لا يكون إلا في أمور الدنيا، بل إنه في أمور الدنيا والآخرة. قال تعالى: بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. وقال تعالى: والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. عباد الله، العارفون بالله توجهت قلوبهم وصارت من النقاء والصفاء والجمال بأن امتلأت حبا لغيرهم، فعلت درجاتهم وصفيت نياتهم وزكت نفوسهم. اسمعوا إلى سيدنا ابن عباس رضي الله عنه يقول: إني لأمر على الآية من كتاب الله فأود أن الناس كلهم يعلمون ما فيها. ونقل عن عتبة الغلام أنه كان إذا صام